يستماتنا هايتماتنا خماني كانت قام يستفجيج كلشي بخير لاباس دارون ما تعواد ما تالسن بخير امضفرنا القناه اندرف تي في بركات دغديدنا خيال الفيديو ايجانا ماينو ايتما ديستما بركات ديدنا الفيديوهات اللي جانا ماينو راه ونتيني وانا توري سكرنا بوني دو انت تدريكش من ديدنا القناه اندرف تي في راه سنتينا ايكويسيس ديال الفيديو اي سكر ابوني يسكر جيمي بارطاجي الفيديو ديم دوكال الناس الاحباب الناس تشجعنا باش تزيد القناه باش ان نمزيا وبريده كيف الكيد الفيديو هذا غير اللي سنا لا بنيت كيسن زايد لا كيسن الزواج في الفيديو هذا اللي قراني نساول في تروبات دون كيري تبضيت العناصر نتروبات اللي تيني كان هو نتربو تركي تنفسر تربو نهار كسولورت لي لا تقيس ناوي ما كان الاسباب دما كان اسراقن اللي خطون دما داس ندي التاوين لا ما داس ندي التاوين غير كان دما كان السباب نتربوت اركي خطبدا نقدر كي كيس فوغن يعني منا ولي كيس 66 اللي هديس الزرينيه العدد يسكواس نكري قتان دما يزري تربوت لا كيس العناصر دمي اللي زرين نخترو بان يكين 40 عام يكين 22 وسكواس ار الاخر ارسي كورا نتربوت تظن نكيرين هدي التاوين ميان غيك اللي قلت لي تربوت اللي يسلم نخزون دغيك هذه يعني اللي نجمن ورتبضي وربضين العناصر الناس ورتيني اللي كان مولنا كيخبطون ورت لي تربوت اللي نجم نخزون دغيكا ايتما ديستما اللي ساولني هي الفيديو اللي ويلقيس في النموذج وداد النموذج محمد جموخ اللي لانو السند يعني سكن القناه حتى انت القيسي سوال الى اخره يعني انت بزاف تربوتات اللي يطاو شهر تربوت اللي مقورن حتى انت يعني ورد ما يدرسن وما رجت لغه التمازيغ استغاره ستنسن انت جروبيت وكان غيك اللي ساولنيه العنصرات يعني يجيان العناصر باهره سوغرنين تربوت ولادن السيدات جموخ محمد كاتين يعني يزري ديسني يجين سني 22 وسكواس اللي يجان من بين المؤسسين دربوتات واني غير دنيني اسراقن دغايلين وكسهي واليون دغايلين السنف تربا كلتن الاغلبيه نتربا اللي تنقيرين ولو كانت تنقيري تبلا سي الاسباب الدرسني التيلين سي الاسباب ايتيني دار تربايات الكي نقارن تركي تسولوشكين اركي هيك شم غايلي سنتيج الفيروس جراتسن وكان اسراقن السبب اللي كل تيزويرن ارتي تيجان تدريمت يعني الفلوس الطمع باهرة اي تيجان اسراب كل يزوار ناخذ الاسباب نتنقيريت العناصر اللي خايكشم الفيروس جراتسن الطمع ناخذ تشيطان الا ما يسيتينينا لان بعض العناصر اللي تيلين تروبا زود غيكاد ارتين على برا يعني اري استخساري كرا يعني ارنشكشم الفيروس ارتين تلوح نقير تربوت انا ركي تسنفاز الزلم ما يدا تيجان الاسباب الاولى تيجان الفلوس تدريمت واد بزاف فتنقيرين تروبا السبب والسين ارتي تجا توري يعني السبب هذو رقبه على السبب انا سميتو راه تجا توري على اللي تمون تربوت سكي غدي ربي العناصر انا كي قالت فوق ذكر توري نغدي خدم كرماني نقيرين اري تيلي تبعو داري تيلي يتوقو تنقراتسن وراسل بهره ميقيرن ما ين اي سعطال حتى لبعض الناس الايهاب كلها تربوت اري سعطال ارني ساقو الانتاجات نسنا ارني ساقو توري نغدي ارنا كويت تيليح اركي خسلور تلا تربوت ما يد غيلاد اسراقنا داب بهري تيكان ما يد اللي نتقضيت نتربى زود مثلا جمهور محمد هيك اللي سناتي تينات نوكزن هو والنس دي ولي ونس ما سد ما يعني جا تدريمت ما يعني جا كان سوء التفاهم الا تدريمت نغد الفلوس يكشم اي اللي هكو جا كلام المسائل اللي قاعدين نزود يختنيتي اللي اختلاس المالي ولا كذا غادا يتيلي اي تيلين الكل تيلي تروبا اللي تنقيرينين ثمايات اي تيجان اسرق بهرم قرن اللي كان ين السبب دهرم قرن نتربا اركيخ نقارن التيجان الفلوس نضيك لي سنتيني ارتين العناصر يضني نغد جنود الخفاء اللي تيلين تربوت واخا ديسنو التغنين واخا ديسنو لان وين تيجان يمدو كان نصنع على برا نتني اني تلوح نكرا الفيروس تربوت اركيخ تسنقارن زود ما داري تيلي فكرا الماني سورتو تيروبا غير كذا رقيت نتي تيلي بزاف اما الفلوس طمع بهره اما زود غير كاد الفيروس هاد نيت اري تيلي كران بنادم اري استخسار تربوت نقدر يستخسر ويا
يعني ريتيني ارنجيش نتي حكى الفيروس ودارت نتي تيني هو ما يغوان كي وهاتي كي نطوضيعته غير كذا ريتيني سوء التفاهم اختقد تربو تفتو ارتفتو اركي غايلا ريتيني زود الاسباب زودو كان غير دار نتيني تربت لي كان 40 عام نغدي كين 30 عام تشكي تبضو يقصد السلور تبضو باش ما كان غير الناس ترى اسميتو السببيت زود غيكا ادور يبضو غير الناس اليت نكوري لا زود غادا شكون العناصر في خصها تساول كل نتربوت وداد مثلا نموذج نسيت وداد يخصها العناصر كل نتساول باش نسمى الا الحقيقه اشكو هو تسنت ما الا الحقيقه هاتي دوت سنتي دمايليلان ما يمكنش هكا تساول وكان الاسباب زود غير كدغيلا يعني تربوت اساسا كات المثال بانه يتربوت يتربوت يمون لي جورين كراني نقيس العناصر بدنا نحتفظ نبدا فيها غايلي فيها سميتو فيها التغاره ديال العناصر اللي بدا كيسي لا نمون نبدا على الاخر بدون يعني وصول سكن اللي خليك من هكا تيزي اللي صديقانا كيس بنادم يبيد يبيكس كيس بدون كيس وما يمكنش اداخل بدو غير طمع زود غيكا يعني غي كان تيرو بايات زود غيكا دار كيس طارنت يا العدد خلخرك يعني تبضي تقول تقال عيب وين سي زوار اريد فالكاي تربوت يغ بحرا تبدا ماشي مشكل نوريس تموكريستي يخطبضها يغ بحرا اما اختفتا اركي حكايه العدد وسكواس 40 عام 35 عام غي كان دمون تبدا الاخر تبضوت غي كان ولا بهرا وري السسن ورديوشكا وكان يتبع يستمع هاتي الموضوعات هاتي السنه ثلاثه سرس نوري تيزي طيب لقطنا لما قارد كرانيان ولا فكره في تربه كرا المقارد كرا السيد ولا كرا المهتم هاتي الدناوي في زوج بياض ان شاء الله يختينا ربي نتاوي مره في زوج غيكال يقدر درسني لي الاسرى قاضني وين كوني غايلين السندهره في سنوب بوش نغد غايلين خالد هاتي الاسباب تبهرت تيغانوي هاتي تيغان الطمع بزاف فوق الاسباب ورتي تيغال الفلوس غير لسان تيني شرح ملح ما يخنز يعني الفلوس اي تيغان اسراق ازوان ولا انتو فيتا تي ولا استفاد ولا انتفاد تموكريست قبل الفلوس لقطنا اسميتو ايراكرا اي نجيريد كرا نغدي نذكر غير اللي ساوني اتيغان الفلوس الفيروس اردي تحت على برا يخك وري لا نقدر تربوت تلقى متمسكه تمون يقدر كراني انا رني تلوح كرا الفيروس اني تلقى كرا الفيروس نغد كان غوسا ما سايسن في الزير كرا نتربوت يضني ولا كرا الحاجه زود غير داري تيلي كرا قالماني اي تما دي ستما غير اللي سنا هاتي الفيديوهات مره نتاوزون دغيكا طمع الدهري تيجان اي تما دي ستما اسرق ادرت لي مسكرا يضني هان غايا ديجان كل شيء الاتهامات نسميتو تربا جراتسن هان غير كذا يتجا وكان يتم دي ستما هاتي ولي كانين العناصر اللي تيلي نختربا اللي تاو السنين نقول هاتي داسني تيلي لا طمس حتى نختربا لا ضروري لا فيزيون بيدنا يعني تاسمى قلت تسمو قلت اختربوت ضروري نبدا تيني تاتي البلاصه نوان هاتي تلاغين وكان يتم دي ستما غير اللي ساوني هادرتم اختارت فوق ادرتم هاد الفيديوهات انت تسكن غير اللي بدلنا ابوني تبارطاجي من الفيديو تسكن جيم الاحباب نون ديم توكلون ايتما دي ستما نرجعكم هو فولكيد على خير هاركون باهر نسني مير هذا اسمي كير ربي ساعتي فولكين تنمير النون هاكوني نغينا الفيديو يضني انا ماينو